ترامب يرد على شائعة وفاته. رد ترامب بقوة على الشائعات بشأن حالته الصحية. لم أشعر بأني أفضل حالاً في حياتي هكذا قط. إعلام إسرائيلي: نتنياهو رفض مقترحاً للتصويت على قرار يعارض الصفقة الجزئية خلال اجتماع للكابينت. الكابينت يرفض التصويت المبدئي على الصفقة الجزئية للأسرى، ونتنياهو يؤكد الأمر ليس مطروحاً على الطاولة. اجتماع الكابينت استمر 6 ساعات وناقش الخطط العملياتية في مدينة غزة. وسائل إعلام إسرائيلية: الكابينت اطلع على خطط الجيش بشأن غزة وقرر احتلالها خلال أسبوعين. إعلام إسرائيلي: نتنياهو مستمر في إصراره على شن عملية عسكرية بغزة. ترامب سيدعم إسرائيل إذا شنت عملية عسكرية سريعة في غزة. جميع قادة الأجهزة الأمنية دعموا إبرام صفقة تبادل جزئية. وزراء من الليكود حذروا من تبعات احتلال غزة. قادة الأجهزة الأمنية حذروا من أن احتلال غزة لن يؤدي إلى حسم الحرب. نتنياهو: ترامب أبلغني بتجاهل الصفقات الجزئية وإنهاء ملف غزة بكل قوة. إعلام إسرائيلي: بن غفير يقرر منح 100,000 مستوطن إضافي رخصاً لحيازة السلاح. يديعوت أحرونوت: وزير القضاء اقترح خلال اجتماع المجلس المصغر إبرام صفقة جزئية في غزة مقابل السيادة على الضفة. القناة 12: إغلاق 17 مدرسة بتل أبيب وتعليق لافتات كتب عليها 47 مختطفاً ما زالوا بغزة ولن نتعلم التعايش مع هذا. بعد الإعلان عن اغتيال أبو عبيدة، الموساد يدرج قادة حماس في الخارج على قائمة الاغتيالات. فتح تتهم إسرائيل بعدم الرغبة في إقامة دولة فلسطينية وتحذر من رفضها إقامة سفارات أجنبية على أراضيها حال إقدام دول على ذلك. وزير خارجية إيطاليا: مستعدون لإرسال قوات عسكرية برعاية أممية لتوحيد غزة والضفة الغربية. الحكومة البريطانية تعلن عن تفشي نسخة شرسة من فيروس إنفلونزا الطيور في مزرعة دواجن جنوب غرب إنجلترا. المرشد الإيراني علي خامنئي: الصين وإيران قادرتان على إحداث تغيير في المنطقة والعالم. حاكم دونيتسك: الجيش الروسي سيطر على كامل المقاطعة واليوم يعلن سيطرته على آخر بلدة كانت تحت سيطرة الأوكرانيين. أعلنت جماعة الحوثي في اليمن استهدافها ناقلة نفط مملوكة لشركة إسرائيلية شمالي البحر الأحمر بصاروخ باليستي. وزيرة خارجية سلوفينيا: اعترفنا بفلسطين وسندعو خلال الجمعية العامة للأمم المتحدة إلى توسيع نطاق الاعتراف بها. وزيرة خارجية سلوفينيا: فرضنا عقوبات على وزراء في إسرائيل ومنعنا التبادل التجاري معها بشأن السلاح. الخارجية الألمانية: قررنا وقف إمداد إسرائيل بالأسلحة المرتبطة بالحرب على غزة. الخارجية الألمانية: إجراءات إسرائيل لضم أجزاء من الضفة الغربية مخالفة للقانون. اشترك في قناتنا ليصلك كل جديد. شبكة نيوز الإخبارية، نحن أفضل تلخيصاً للخبر.